أرحب بكم أصدقائي من جديد. نتابع مع بعض الفقرات الخاصة لهذا الأسبوع. 380 حفظ الورقة الأولى من ملف الإكسل كPDF موقع الحفظ. 378 إظهار نافذة لاختيار مجلد ليتم نسخ ملفات إليه. 377 نافذة نسخ عدة ملفات إلى مجلد. 376 نافذة نسخ ملف إلى مجلد معين. 375 نافذة حفظ اسم طباعة مسار ملف. Hello my friends again. This week's paragraphs are: 380 save the first sheet of the Excel file as a PDF. Save location. 378 show a window to select a folder to copy files to. 377 copy multiple files to folder window. 376 copy a file to a specific folder window. 375 save name window. Print file path. الفقرة الأولى 380 حفظ ورقة الأولى من ملف الإكسل كPDF موقع الحفظ. First paragraph. 380 save the first sheet of the Excel file as a PDF. Save location. أصدقاء، وكيف نحفظ الورقة الأولى من هذا الملف كامتداد PDF. نحن لدينا مجلد موجود في الدوكومنت يحتوي هذا المجلد كان على ملف PDF، لكن نحن اليوم ضمن ملف إكسل اسمه 188 نطلب من هذا الملف الإكسل أن يأخذ الورقة الأولى منه والورقة الفعالة ويحولها إلى ملف PDF. هذا التنفيذ نرى أنه تم إنشاء ملف جديد PDF يحتوي على ما تحتويه الورقة الأولى. الفقرة الثانية 378 إظهار نافذة لاختيار مجلد يتم نسخ الملفات إليه. The second paragraph. 378 show a window to choose a folder to which files are copied. في البداية نحدد المجلد الذي سوف يحتوي الملفات التي نطلب أن تنسخ إليها. لدينا مجلد AAA. عند بداية البرمجة يطلب مننا تحديد أين تريد أن أنسخ لك الملف. عندما نحدد أننا نريد هذا المجلد يظهر لدينا نافذة أخرى تحدد لنا ما هي الملفات الإكسل التي تريد أن تنسخ إلى المجلد السابق. عندما نحدد ونعطي أوكي نلاحظ أن المجلد AAA يحتوي على الملفات التي تم نسخها. البرمجة بسيطة جدا. تقول في البداية أنه لدينا تغيرات افتراضية، ونقول أننا سوف نغير عنوان النافذة التي سوف نختار منها المجلد، وفي هذا السطر نحدد مسار هذه النافذة. أما السطر التالي يحدد أننا لا نختار إلا مجلد واحد، وثم يطلب إظهار هذه النافذة. يتم تحديد المستخدم للمجلد المطلوب. الخطوة التالية تقول إذا تم تحديد المجلد المطلوب نقوم بعملية معرفة مساره.
هذه البرمجة تطلب مسار البرنامج. أما الأسطر إذا لم يتم تحديد تظهر رسالة تقول أن المستخدم لم يحدد المجلد. فإذا نحن الآن حددنا المجلد، ننتقل إلى الخطوة التالية التي تظهر لنا نافذة لتحديد الملفات، وهذه النافذة نغير عنوانها ونحدد مسارها ونطلب أن يتم تحديد عدة ملفات. والخطوة التالية هي إظهار هذه النافذة، ومن ثم الإف تقول إذا تم تحديد الملفات تبدأ الفورم بعملية حلقة. هذه الحلقة تأخذ الملف الأول أو تأخذ عدد الملفات التي تم تحديدها وتذهب إلى المجلد المطلوب. إذا لم يكن مؤنشأ تنشئه، وفي آخر سطر يتم عملية نسخ الملفات الموجودة في الذاكرة بنفس الاسم إلى المكان الذي تم تحديده. الفقرة الثالثة 377 نافذة نسخ عدة ملفات إلى مجلد. The third paragraph, 377 window for copying several files to a folder. نسخها إلى المجلد الانتهاء. إنه تكميل للدرس يوم أمس. السطر البرمجي الجديد هو هنا، عندما نحدد خاصية أن هذه نافذة البحث أعطيها إمكانية تحديد عدة ملفات. كانت في السابق فوز، اليوم كتبناها ترو. نحن لدينا المجلد ج يحتوي على 7 ملفات. لا يوجد لدينا مجلد انتهاء. نلاحظ الآن عندما يتم التنفيذ يقول لنا عملية نافذة البحث أين هي الملفات نستطيع أن نحدد. في هذه الأوكي يتم تنفيذ الأسطر البرمجية التالية، ويتم إحداث مجلد اسمه MDR، ويتم نسخ هذه ال7 ملفات إلى هذا المجلد. تم الآن إحداث المجلد MDR الذي يحتوي على ملفات الإكسل التي تم تحديدها منذ قليل. الفقرة الثالثة 376 نافذة نسخ ملف إلى مجلد معين. The third paragraph, 376 window to copy a file to a specific folder. الملف أخذ نسخة ووضعها في مجلد آخر. لنفترض لدينا المجلد ج لديه 7 ملفات إكسل، ولدينا مجلد اسمه MDR لا يحتوي أي ملف إكسل. يدويا نستطيع أن نأخذ نسخة رقم ملف 3 ننسخه إلى مجلد MDR. أما عندما لا تكون MDR موجودة، بتنفيذنا لهذه الأسطر البرمجية يتم اختيار ملف رقم 3، وثم مباشرة بهذه الأسطر البرمجية يتم أخذ نسخة عن ملف رقم 3 ووضعها في MDR. نلاحظ أن MDR مجلد لم يكن موجود، تواجد الآن عن طريق إنشاء المجلد.
ونسخ الملف رقم 3 إلى هذا. الأسطر البرمجية مشابهة لما سبق، الفرق هو هنا نحن فرضنا متغير أخذ خصائص إظهار نافذة البحث، ومتغير آخر لأخذ القيم. المتغير الأول نعطيه أمر لإظهار هذه النافذة البحث، ثم المتغير الأول نقول له أنت مسارك الذي يجب أن تظهر فيه النافذة هو كذا، ويجب أن تعطيه ميزات أن لا تحدد إلى ملف إكسل واحد أو واحد لعملية البحث، وثم أظهر النموذج. هذه الذاكرة تحتفظ بالملف الإكسل الذي تم اختياره، ونذهب إلى الإف عندما يقول أنه تم اختيار ملف، فنعطي متغير جديد لإظهار النافذة، ومتغير آخر لأخذ المسار، ومتغير آخر لأخذ رقم. المتغير الأول من الإف إنه لعملية إظهار نافذة، وهنا نعطي مسار هذه النافذة هو الامتداد المكتوب، ونعطي شرط إذا لم يكن المجلد NDR موجود في هذا المسار الذي تم تسجيله هنا، يقوم هو بإنشاء هذا المجلد. وبهذه الحالة أصبح لدينا في القسم الأول ملف محدد، وأصبح لدينا لغاية هذه الأسطر مجلد محدد. نقوم بعملية نسخ ما تم اختياره في السابق في القسم الأولاني من المتغير الأول إلى تم النسخ إلى ملف مساره هو الذي تم تحديده في القسم الثاني. فإذا في هذه الحالة القسم الثاني ارتبط مع القسم الأول. الفقرة الخامسة 375 نافذة حفظ باسم وطباعة مسار الملف. Fifth paragraph. 375 Save as window. Print file path. ملف معين ونستدرج مسار هذا الملف. فإذا البرمجة الجديدة لليوم أنه تم طباعة المسار. لنرى كيف يتم طباعة المسار. البرمجة تقول بحث، نختار ملف رقم 2. نلاحظ أن هذا السطر البرمجي هو الذي سجل أن المسار المختار مساره هو هذا المكان. إذا عالجنا البرمجة سطر بسطر، متغير أول لإظهار النافذة، والمتغير الثاني لأخذ القيمة، والمتغير الأول نعطيه أمر لفتح نافذة البحث، والمتغير الأول أيضا نعطيه أمر لكي يتم حفظ أو يتم الذهاب إلى مسار معين. هذا هو المسار ديسكتوب. ثم الأمر يقول إظهار هذه النافذة، والإف الشرطية تقول إذا النافذة كانت تحدد ملف معين يرجى طباعة
تدق تضيف وبعد هذا الملف المختار. شكرا لمتابعتكم أصدقائي، نلتقي في الأسبوع القادم مع فقرات جديدة. Thank you for watching, my friends. See you next week with new paragraphs.